السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. وبعد رمضان بيهل علينا العيد بأيامه الجميلة، يا رب يجعله عيد سعيد عليكم وعلينا وعلى العالم كله والأمة الإسلامية يا رب بإذن الله. طبعا احنا عشان العيد بنجهز ايه؟ بنجهز الحاجات الحلوة اللي بنعملها، بنجهز البسكوت والبيتيفور والغريبة وكحك العيد، وهنعمله مع بعض النهاردة. طبعا مش هنعمله يتاكل، لكن هنعمله بالكروشيه، وهو طبعا شكله لذيذ جدا وشهي وجميل وسهل في نفس الوقت. هنستخدم ايه للكحك؟ زي ما احنا شايفين اي نوع خيط هي هنستخدم فيه بقايا الخيوط، بس طبعا ان انتي بتحاولي تقربي من الالوان الخاصة طبعا ايه بالكحك والبوتيفور والغريبة والحاجات دي. وان شاء الله في اكتر من فيديو هنعمل مع بعض كل حاجة فيهم في حلقة لوحدها. دي الكحكاية بتاعتنا زي ما احنا شايفينها، انا استخدمت فيها خيط اليس ديفا، لكن هستخدم معاكم كمان خيط صوف بحيث ان انتوا تبقوا عارفين ان احنا نقدر نستخدم اي نوع بقايا خيوط عندك تقدري تستخدمي. خيط اليس ديفا استخدمت معاه ابرة رقم 1.4 ملم زي ما احنا شايفين، وهنستخدم الفايبر، وزي ما اتفقت معاكم اي نوع من الخيوط. هنسمي الله ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنسيب مسافة من الخيط، وهاجي عند صباعين من ايديا هلف الخيط بالشكل دوت. باجي ما بلفش بقى الفتلتين جنب بعض، لا نيجي عكس بعضهم ونعمل حرف الاكس زي ما احنا شايفين، والف الخيط تاني وفي ظهر ايه الاصابع عندي، وارجع الف ايدي الناحية التانية. عندي هنا دلوقتي نتج عندي ايه عشان نعمل دائرة سحرية؟ عندي هنا لفتين، هدخل من تحت اللفة الاولى وهكون فوق اللفة التانية، هسحب اللفة التانية من تحت اللفة الاولى بالشكل ده وادور ايدي، هخرج الخيط من على الاصابع عندي. هتأكد طبعا ان طرفين الخيط الغير متصل بالشلة والمتصل بالشلة داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الاتنين بيمروا من داخل الدائرة السحرية. تحافظي كويس على الخيط القصير لان هو اللي هيقفلك الدائرة السحرية في النهاية. وهنرفع الخيط المتصل بالبكرة، وهرتفع سلسلة معايا حلقة على الإبرة، هلف الخيط على الإبرة واخرج من الحلقة بالشكل ده. السلسلة اللي ارتفعتها دي قفلت بيها الدائرة السحرية، تسمح لي طبعا ان انا اقدر اشتغل داخل الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هعتبرها من ارتفاع الغرزة اللي هنشتغل. طيب هنشتغل بأي غرزة؟ هنشتغل بغرزة النصف عمود. طيب غرزة النصف عمود ارتفاعها قد ايه؟ ارتفاعها سلسلتين. هل يا ترى يا رندا السلسلة اللي انت قفلتي بيها دي هنرتفع بعديها سلسلتين ولا بنعتبرها من ارتفاع؟ لا، احنا زي ما قلت لكم في البداية بنعتبرها من الارتفاع، اذا هزود عليها كمان سلسلة واحدة بس وهعتبرها ارتفاع. سلسلتين الارتفاع مش هاجي مش هعتبرهم من عدد الغرز بتاعتي، هعتبرهم ايه؟ سلسلتين ارتفاع بس فقط لا غير. داخل الدائرة السحرية بتاعتي هدخل وهشتغل 12 غرزة نصف عمود. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل من تحت الدائرة السحرية ألف الخيط وأخرج معايا على الإبرة كام؟ 3 حلقات. هلف الخيط وهخرج من ال3 حلقات مرة واحدة. كده عندي نصف عمود. تاني بكرر، عندي حلقة بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل من تحت الدائرة السحرية ألف الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة. كده عندي 1 2 3 4، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل ل 12 غرزة نصف عمود. رجعت لكم تاني بكده نكون خلصنا ال 12 غرزة بتوعنا. في النهاية زي ما احنا شايفين طرف الخيط القصير بشده كويس، بيقفل لي ايه؟ سنتر او مركز او الجزء اللي في المنتصف في الدائرة بتاعتي. طيب عندنا هنا سلسلتين الارتفاع، بس نعدل شغلنا عشان نشوفهم فين بالظبط. ده 1 2، بدخل في تاني سلسلة واقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش، هلف الخيط واخرج من السلسلة رقم 2، وهخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الإبرة. زي ما اتفقت معاكم احنا اعتبرنا السلسلتين مجرد ارتفاع. طيب بنبتدي نشتغل على 12 غرزة بتوعنا، بنعمل تزايد، بس التزايد بطريقة معينة عشان ناخد الشكل اللي هو المضلع بتاع الكحكاية بتاعتنا دوت، الجزء البارز ده والجزء الداخلي، عشان تكون شكل كحك العيد بالظبط اللي احنا ايه بناكله بالهنا والشفا. لازم نشتغل بطريقة معينة، وهي ايه الطريقة المعينة يا رندا دي؟ ان احنا بنشغل بطريقة غرزة التزايد. عندي بيكون عندي في كل غرزة غرزتين، واحدة منهم هتكون غرزة نصف عمود عادية خالص، والتانية هتكون نصف عمود امامي. هرتفع سلسلتين كالمعتاد 1 2، وهي ارتفاع غرزة النصف عمود بالشكل ده. عندي اول غرزة اهي، شايفين حرف الفي بتاعها اهو، هي نفس الغرزة بتاعتنا اهي. لو جينا وسعنا بس الشغل شوية عشان نشوف اهو، بصوا اهي دي غرزتي.
ده حرف الفي الاول بتاعها، والغرزة نفسها اهي. في البداية طبعا بلف الخيط وبدخل تحت حرف الفي من الغرزة بتاعتي. هي اول واحدة طبعا بتكون ضيقة شوية، لان احنا ايه بعد ما بنقفل بالمنزلقة بيكون مكان ضيق في الاول شوية. هدخل تحت حرف الفي وهشغل غرزة نصف عمود الاولانية. طيب التانية بنشغلها فين؟ في نفس الفراغ يا رندا؟ لا مش في نفس الفراغ، هنشتغلها غرزة نصف بريد امامي، يعني نصف عمود امامي. طيب بنشتغلها ازاي؟ الامامي دي بيكون عندي فراغ قبل الغرزة دي، الغرزة نفسها اهي عندي فراغ قبلها وفراغ بعدها. بلف الخيط بتاعي على الابرة كالمعتاد، وباجي من الامام كده مش من ظهر الشغل. لو قال لي خلفي يبقى ظهر الشغل، لكن احنا عايزينها امامي تكون بارزة من الامام، يبقى باجي من وش الشغل كده. بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزة بتاعتي، برفع الغرزة على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها زي ما احنا شايفين كده. الف الخيط وهخرج تاني من تحتها. اصبح معايا الثلاث حلقات اللي احنا طبعا بيكون معانا دايما في غرزة النصف عمود. هلف الخيط وهخرج منهم كده، بكون عملت غرزة نصف عمود عادية في حرف الفي، وغرزة نصف عمود على الغرزة نفسها الاولى اللي تحت، يعني امامية زي ما احنا شايفين. اصبح معايا جزء داخل لجوه وجزء خارج لبره، اللي هو البارز اللي هو ايه النصف بريد الامامي. الغرزة اللي بعدها هلف الخيط اهي حرف الفي بتاعها اهو زي ما احنا شايفين، وهي دي الغرزة نفسها، الفراغ اللي قبلها والفراغ اللي بعدها. اول غرزة الغرزة طبعا رقم 2، بدخل تحت حرف الفي ليها واشغل غرزة نصف عمود عادية، وعلى نفس الغرزة بس من الامام بلف الخيط وباجي بقى من تحت هنا من تحت حرف الفي، بدخل من الفراغ اللي قبل الغرزة وارفعها فوق الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منه. بالشكل ده بيكون عندي جزء خارج، يعني جزء داخل للخلف راجع للخلف، وجزء بارز للامام زي ما احنا شايفين. تاني بكمل معاكم الغرزة رقم 3، حرف الفي بتاعها اهو اللي هو الضلع الامامي والخلفي، بدخل من تحته اشغل غرزة نصف عمود عادية، وبعد كده على الغرزة نفسها باجي بدخل بشغل غرزة نصف عمود امامي، بدخل من الفراغ اللي تحت حرف الفي قبل الغرزة وارفع الغرزة لفوق الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من 3 حلقات. وبفضل اكمل لغايه طبعا ما بوصل لل 12 غرزه بتوعي، ببقى عملت عليهم 12 تزايد. بالشكل ده بشتغل ازاي؟ التزايد بتاعي بيكون غرزه عاديه وغرزه اماميه زي ما احنا شفنا. هكمل وارجع لكم. بالشكل ده بكون خلصت ال 12 غرزه بتوعي، بروح لتاني سلسله ارتفاع، بدخل وبقفل بغرزه منزلقه. لسه هنعمل تزايد تاني. طيب احنا ممكن نكتفي بهذا القدر لو انت بتشتغلي بخيط ايه صوف، لكن انا هزود كمان راوند، يعني هعمل تزايد في كمان راوند عشان خاطر انت طبعا بالنسبه للصوف هتكون الكحكايه بتاعتك حلوه كده وكبيره وشهيه. لكن لو هتشتغلي بخيوط ليس ديفا او اي خيط رفيع عندك، او حتى كمان اللي هو خيوط النول الفرنساوي او المكرميه الرفيع، فطبعا هتحتاجي ان انت تكون عندك سطر تزايد اللي احنا هنعمله، لان لو اكتفيتي بهذا القدر هتكون الكحكايه صغنطوطه قوي معاكي بالخيوط الرفيعه. فاحنا هنعمل كمان سطر تزايد. هرتفع سلسلتين، بسم الله، 1 2. وطبعا السلاسل الارتفاع بنعتبرها دايما سلاسل ارتفاع، مش ايه بنعتبرها من العدد. طيب انا عندي هنا تحت اهم غرزة نصف عمود عادية وغرزة نصف عمود امامي. طيب طريقة التزايد في السطر اللي احنا فيه دوت هتكون ازاي؟ ان انا بشغل على غرزة العادية غرزة عادية زيها، ولما باجي على الغرزة الامامي بشتغل فوق حرف الفي ليها غرزة عادية، وفوق الغرزة الامامية غرزة امامية. يعني التزايد عندي بيكون في الغرزة رقم 2، فبشتغل مرة عادي ومرة على النصف عمود الامامي نفسه. طيب هلف الخيط، هدخل دي اول غرزة عندي اهي حرف الفي بتاعها بيكون هنا، بشغل نصف عمود عادية وارجع الغرزة اللي بعدها اللي رقم 2، بشغل حرف الفي بتاعها هنا اهو، بشغل نصف عمود عادية، وفي نفس المكان من تحت هنا هلاقي ايه البريد النصف بريد الامامي بتاعتي، هشغل عليها بردك غرزة نصف عمود امامي. يبقى كده اصبح التزايد بتاعي في الغرزة ايه رقم 2. احنا اشتغلنا فوق اول واحدة غرزة نصف عمود عادية، وفي رقم 2 اشتغلت مرتين، مرة بشكل عادي ومرة بشكل امامي فوق الغرزة بتاعتي بشكل امامي. ارجع تاني الغرزة التانية، الاتنين اللي بعديهم اهم، الغرزة الاولى بتاعتي اهي بشغل فوقيها نصف عمود عادي، والغرزة التانية اهي الامامي بيكون حرف الفي بتاعها اهو، بصوا ده بيكون طالع كده من فوقيه، بشتغل فوقيها نصف عمود عادي وارجع اشتغل على النصف بريد او النصف عمود الامامي
نصف عمود امامي زي ما احنا شايفين. تاني بكرر، الغرزة الاولى بشتغل عليها نصف عمود عادية، الغرزة التانية بشتغل عليها في الاول نصف عمود عادية، وبعد كده نصف عمود امامي عليها هي برضك بس من الامام. وبتكون دي طريقة التزايد بتاعتي للسطر التاني لكحك العيد بتاعنا. بكمل بقى ال 12 غرزة بتوعي او ال 12 تزايد بتوعي، لان احنا طبعا ما بقاش معانا 12 غرزة، احنا بقى معانا اكتر زي ما احنا عارفين. ابتدينا ب 12 غرزة، عملنا تزايد على كل الغرز بقى معانا 24. هنزود عليهم كمان 12، يبقى تقريبا 36، لان كل سطر بنزود 12 غرزة. كده بكون خلصت السطر بتاعي وقفلت بغرزة منزلقة في تاني سلسلة ارتفاع. بالنسبة طبعا للخيوط اللي ارفع من الخيط اللي بنشتغل بيه النهاردة، هعمل سطر كمان تزايد، والسطر بتاع التزايد هيكون في الغرزة رقم 3، علشان طبعا زي ما احنا شايفين انا هنا كان طبعا اخر تزايد وصلت له كان في الغرزة رقم 3 اللي هو في السطر اللي بعد اللي احنا اشتغلناه ده مع بعض. طيب بس انا مش هقدر اكبر في الحجم اللي قدامنا دي دلوقتي، لان زي ما احنا شايفين بالنسبة للخيط الصوف هكتفي بهذا القدر من التزايد، لان حجم الكحكة كده بصراحة ممتاز جدا. طيب بالنسبة بقى للتزايد، لو احنا هنتزايد بالنسبة للخيوط اللي ارفع من كده سواء سطر او سطرين كمان، هتكون الطريقة بتاعتنا ازاي؟ هنرتفع سلسلتين، وده طبعا سلاسل ارتفاع فقط، مش بعتبرها من العدد. هيقابلني ايه؟ هيقابلني دلوقتي انا عندي 1 2 3. هشتغل فوق اول غرزة غرزة نصف عمود عادية، وتاني غرزة نصف عمود عادية، تالت غرزة بشتغل فوقيها مرتين، لان تالت غرزة هي اللي هيكون فيها التزايد لو انا بعمل تزايد. بشغل فوق حرف الفي غرزة نصف عمود عادية، وبشغل على غرزة النصف عمود الأمامية اللي تحت دي بشغل عليها غرزة نصف عمود أمامية، وبالشكل ده بكون اشتغلت مرتين. طيب لو هعمل تزايد تاني في السطر اللي بعده، هيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 4. بشغل أول واحدة وتاني واحدة وتالت واحدة بدون تزايد، وفي رقم 4 بشغل في حرف الفي مرة، وبشغل على الغرزة الأمامية مرة بشكل أمامي. وبالشكل ده تقدري طبعا تكبري الحجم بتاع الكحكة بتاعتك زي ما انت حابة. طيب انا كده خلاص اكتفيت بهذا القدر في التزايد بالنسبه للخيط اللي هو الصوف المتوسط السمك دوت. هبتدي اعمل تناقص. طيب في التناقص بنشتغل بغرزه النصف بريد الامامي؟ لا، ما بشتغلش بالنصف عمود الامامي، خلاص ببتدي اشتغل نصف عمود عادي في كل السطور اللي هشتغلها اللي جاي. طيب احنا اخر سطر عملنا فيه تزايد كان التزايد عندي في الغرزه رقم 2، اذا التناقص عندي بردك لما يجي يبتدي هيبتدي من الغرزه رقم 2. يعني بشتغل فوق اول غرزه نصف عمود عاديه، وتاني وتالت غرزة بيكون عندي فيهم تناقص. طيب بلف الخيط على الإبرة، باجي للضلع الأمامي للغرزة الأولى والضلع الأمامي للغرزة التانية، هلف الخيط واخرج من الحلقتين بتوعهم تاني، اتبقوا معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل دوت احنا ايه اختصرنا الغرزتين رقم 2 و3 مع بعض في غرزة واحدة. هرجع تاني الغرزة رقم 1 بشغل فوقيها غرزة نصف عمود عادية، الغرزة رقم 2 و3 بلف الخيط وبدخل فوق الحلقة الأمامية اللي هي الفرونت لوب للغرزة الأولى، الفرونت لوب الغرزة سوري رقم 2 و3 مع بعض. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، ألف الخيط واخرج من ال3 حلقات بتوعي بتوع الغرزة الطبيعية. تاني بكرر معاكم مرة، هلف الخيط في أول غرزة بدخل أشتغل غرزة نصف عمود عادية، هتبقى لي رقم 2 و3 بلف الخيط بدخل في الفرونت لوب اللي هي الحلقة الأمامية أو الضلع الأمامي للغرزة رقم 2 والحلقة الأمامية للغرزة رقم 3، وهلف الخيط واخرج من الحلقتين دول تاني، يتبقى لي 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده هتبتدي خلاص بقى ايه الكحكايه بتاعتنا يعني تنزل للخلف بقى، نجيب الظهر بتاعها وبنبتدي نعمل تناقص، وعدد الغرز هيرجع معايا تاني اللي نرجع تاني يكون معانا 24 غرزة. بكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. خلصنا السطر بتاعنا، في تاني سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده اهو. بصوا تبتدي خلاص شكل وش الكحكة بتاعنا اهو، حاجة جميلة وشهية تفتح النفس بصراحة. اتفضلوا معانا. والخلف اهو هنبتدي خلاص نضم كل الغرز بتاعتنا ونقفل الكحكة بتاعتنا. طيب السطر التاني نرتفع سلسلتين الارتفاع، وباجي احنا طبعا زي ما قلت لكم لما بنيجي نعمل تناقص في السطور، لو هتزودوا عن كده سطور بالنسبة للتزايد طبعا هتشوفي اخر مكان انت عملتي فيه تزايد فين هيكون هو بداية التناقص بتاعك. خلاص هنشتغل احنا عندنا هنا دلوقتي بقى ايه عندي ال24 غرزة نصف عمود، عايزة اخليهم 12 غرزة نصف عمود، اذا بعمل تناقص على كل الغرز، يعني باخد كل 2 مع بعض. ادي اول 2
هندخل في بلف الخيط على الابره وبدخل في الحلقه الاماميه لاول غرزه والحلقه الاماميه لتاني غرزه، الف الخيط واخرج من الحلقتين دول، بقوا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم. تاني تناقص الاتنين اللي بعديهم 1 2، الحلقه الاماميه والحلقه الاماميه للغرزه اللي بعدها، بلف الخيط واخرج منهم، الف الخيط واخرج من الحلقات اللي عندي على الابره. تالت مره بعمل فيها تناقص هيكون عندي غرزتين، طبعا عندي حرف الفي كامل اهو، بسيب الضلع الخلفي ماليش علاقه بيه، بدخل في الضلع الامامي لاول غرزه الفرونت لوب، والفرونت لوب اللي هو الضلع الامامي لتاني غرزه، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول، هيتبقى لي 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم، وهكذا. طبعا هفضل اعمل تناقص على كل الغرز اللي معايا لغايه ما في الاخر خالص هيتبقى معايا 12 غرزه نصف عمود. رجعت لكم تاني وكده خلصنا الراوند بتاعنا. في تاني سلسله ارتفاع عندي هدخل واقفل بغرزه منزلقه. في المرحله دي خلاص هنبتدي نحط الفايبر بتاعنا. وزي ما قلت لكم اي نوع خيط عندك متوفر تقدري تستخدميه. بقايا الخيوط والله مش هنستخدم اكتر منها، واعتقد ان احنا عندنا بقايا خيوط كتير جدا وبندور لها على استخدامات، ودي حاجة جميلة جدا تقدري تزيني بيها السفرة بتاعتك او المطبخ بتاعك او ترابيزة الصالون او الانتريه، كمان حلوة جدا وجميلة وافكار لذيذة جدا. بصوا احنا نقدر نعمل تناقص على كل الغرز زي ما عملنا في السطر اللي فات، وممكن كمان ان احنا نبتدي نخيط كل الغرز مع بعضها، يعني احنا لو ضمينا الشغل كله على بعضه بالشكل ده بالخيط والابرة بردك هينفع. لكن انا هنعمل التناقص مع بعض على كل الغرز زي ما عملنا في السطر اللي فات تاني. 1 2 وتاني برجع اشتغل بقى تناقص على كل الغرز بحيث هيفضل معايا في النهاية 6 غرز من الغرز النصف عمود زي ما احنا شايفين كده. اول تناقص كده رقم 2 3 4 5 6 وهو اخر تناقص معايا اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص احنا وصلنا لنهاية الدائرة عندي. في تاني سلسلة ارتفاع هدخل وهقفل بس ناخدها كلها على بعضها بغرزة منزلقة بالشكل ده اهو. كده نكون قفلنا الكحكة بتاعتنا كلها من تحت. واذا حابين كمان ان احنا نعملها بالخيط والابرة نأكد عليها مفيش مشكلة، لكن انا شايفة عني عادي كده مظبوطة مفيش مشكلة خالص، بس عشان نأكد ونتمم على الشغل بتاعنا سيب مسافة من الخيط. هسحب الخيط بتاعي بالشكل ده وهلضم الابرة بتاعتي وهبتدي اقفل بقى المكان ده خالص أأكد عليه. بصوا خلاص كده تمام زي ما احنا شايفين مش محتاجين اي حاجة تاني. خلاص هندخل بس بالابرة بتاعتنا كده في المنتصف وهاجي هقص الخيط بتاعي كده. خلاص خلصت الكحكة بتاعتنا وده كحك العيد. اتمنى يا رب ان هو ينال اعجابكم. زي ما احنا شايفين ده الكحك بتاعنا من تحت وكده الكحكية بتاعتنا من فوق. لو عملتيها بخيط صوف متوسط السمك اوكي ماشي حالها زي ما احنا عملناها مع بعض كحكايه جميله. لو حابه كحك صغير شويه هتعمليه بخيط اليزيفا، ولو كمان حابه تعملي بخيط الغزل هيكون ارفع واصغر كمان. وممكن تعملي بخيط اللي هو بسم الله الرحمن الرحيم اللي هو النول الفرنساوي او المكرميه الرفيع اللي هو زي دوت. زي ما احنا شايفين نقدر نستخدم اي نوع خيط عندنا متوفر. وكحك العيد كل سنه وانتم طيبين. واتمنى يا رب النهارده الفيديو يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باذن الله في الحلقات اللي جايه هنشتغل مع بعض البيتيفور والغريبه والبسكوت وكل حاجه حلوه انتوا عايزينها مع بعض ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.